مساء الخير. أكيد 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 مفيش أحلى من البحر في الصيف. اليومين دول حر شوية، فأكيد أكيد ناس كتير حابة تتجه للبحر. عشان كده هنلاقي كل الشواطئ مليانة مصيفين جايين عايزين يتبسطوا، عايزين يتمتعوا بجو المصيف، لمة العيلة والصحاب، الفسح، الخروجات. الحقيقة بتبقى متعة كبيرة جدا، وبتبقى بعد كده ذكريات جميلة. ولكن هذه المتعة بكل أسف ممكن تتحول لمأساة، والذكريات الجميلة ممكن تتحول لذكريات أليمة. أنا بتكلم عن حوادث الغرق يا جماعة، حوادث الغرق. البحر ملوش كبير، البحر ممكن يخطف حياة الكبير والصغير، اللي بيعرف يعوم واللي ما بيعرفش يعوم. في الساحل الشمالي يوم الجمعة اللي فاتت كان في 3 من أسرة واحدة غرقوا مع بعض. هل حضراتكم متخيلين حجم مأساة الأسرة دي؟ طيب ليه؟ إيه السبب؟ المشكلة وببساطة إنه وسط جو المصيف والروقان مفيش حد عايز يعكر مزاجه بمعلومات ممكن تضايقه، زي معلومة مثلا جاية من الأرصاد الجوية كانت بتقول الأيام اللي فاتت إنه ارتفاع الموج هيوصل ل 2 متر، وإن الرياح سرعتها ما بين 30 ل 40 كيلو متر في الساعة. ده معناه إنه حالة البحر مش مستقرة. لكن هل هذه المعلومة ممكن تغير قرار واحد رايح يصيف فيقول لنفسه لا أنا كده مش هينفع أنزل البحر النهاردة؟ الحقيقة المفروض ده اللي يحصل، ولكن غالبا ده ما بيحصلش. ناس كتير أصلا ما بيعرفوش معنى إنه في راية سودة مرفوعة على الشط، مش فاهمين المعنى ده، أو فاهمينه ومش عايزين يفكروا في الموضوع، ولا بيسمعوا حتى صفارة مشرف الشط اللي بيبقى مش عارف يعمل ايه وهو شايف ناس قدامه داخلين في الغويط في مناطق خطيرة ومش عايزين كمان يسمعوه ولا حتى يبصوا ناحيته. الحالة دي يا جماعة للأسف بتحصل، وللأسف بتتكرر، خصوصا لما يكون في مجموعة من الشباب مقررين انهم ينزلوا البحر مع بعض. طبيعي انه هذه المجموعة هتلاقي فيها اللي بيعرف يعوم، اللي بيعرف يعوم نص نص، واللي ملوش في العوم خالص. لكن هنلاقي مجموعة الشباب دول نازلين البحر سوا، هزار وضحك ولعب وإحساس كده غريب بالثقة في إن البحر مش ممكن هيعمل لهم حاجة وحشة. والثقة دي مش في محلها خالص، خصوصا لما تكون في وقت في تجاهل تام لتعليمات ومعلومات مهمة بتقولها هيئة الأرصاد الجوية. في ناس كده عندهم ميل طبيعي لكسر القواعد، حتى لو كان هدف القواعد دي هي المحافظة على حياتهم. النهاردة محافظ اسكندرية كان يناشد الناس، كان بيناشد الناس الراجل ويقول لهم يا ناس شاطئ النخيل مغلق رسميا لأنه خطر على حياة أي حد ينزل فيه. طيب ليه المحافظ بيناشد الناس؟ ما هو في يافطة كده كبيرة واضحة بتقول الشط ده مش للعوم. ليه في أشخاص مالهمش دعوة ولا باليفط ولا بالتحذيرات ولا بالمناشدات، بيطلع في دماغ الواحد فيهم كده إنه عايز ينزل البحر يبقى خلاص هنزل وربنا يسترها وخلاص على كده؟ وطبعا والحمد لله ربنا بيسترها كتير، وناس كتير بتكون هتغرق خلاص وربنا بيمد ليهم ايد رحمته وبيخرجهم. توقفت عند فيديو من الساحل الشمالي، في 3 شباب كانوا خلاص ما بين الحياة والموت وسط الموج، أصحابهم بيحاولوا ينقذوهم، وكان مشهد الحقيقة مؤثر ومخيف، لأننا لو شفنا حركة الموج كانت عاملة ازاي هنعرف انه ما كانش أبدا لازم أي حد ينزل البحر في اليوم ده. ربنا ستر الحمد لله، وال3 خرجوا بالسلامة، ولكن كان ممكن يخرجوا ناقصين ويعيش الباقيين على ذكرى مؤلمة مش ممكن أبدا ينسوها. الحقيقة بتمنى من كل قلبي إن الناس تعرف إنه النزول للبحر متعة، بس ممكن تقلب بغم لو مفيش التزام بتعليمات نزول البحر. شواطئ مصر جميلة نستمتع بيها، بس بلاش أرواحنا تهون علينا، مش كده ولا إيه؟ مصر جديدة، أهلا بيكم.